السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. كيف حالكم محمد؟ ما شاء الله محمد خلاص دروسه الهجائية ما شاء الله خلص انتهت ما شاء الله. الحمد لله تبارك الرحمن. وبدأ جزء عامة ما شاء الله. محمد شو اسمك؟ محمد خالد. أنت بدأت جزء عامة ها؟ يلا ابدأ. أيوه سورة الفاتحة اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بعدين سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس برب الناس. رب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم ما شاء الله. بدأت جزء عامة وإن شاء الله ربنا ييسر لنا كل الأمور. فجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.